صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنت الحي القيوم العلي الخالق الرازق المحيي المميت البديع البديع لك الجلال ولك الفضل ولك الحمد ولك المن ولك الجود ولك الكرم ولك الأمر ولك المجد ولك الشكر وحدك لا شريك لك يا واحد يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صل على محمد وآل محمد واغفر لي وارحمني واكفني ما أهمني واكفني ما أهمني واقض ديني ووسع علي في رزقي فإنك في هذه الليلة كل أمر حكيم تفرق ومن تشاء من خلقك ترزق فارزقني وأنت خير الرازقين فإنك قلت وأنت خير القائلين الناطقين وأسأل الله من فضله فمن فضلك أسأل ولك رجوت فارحمني يا أرحم الراحمين اللهم أنت الحي القيوم العلي العظيم الخالق الرازق المحيي المميت البديع البديع لك الجلال ولك الفضل ولك الحمد ولك المن ولك الجود ولك الكرم ولك الأمر ولك المجد
ولك الشكر وحدك لا شريك لك يا واحد يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صل على محمد وآل محمد واغفر لي وارحمني واكفني ما أهمني واكفني ما أهمني وقض ديني ووسع علي في رزقي فإن في هذه الليلة كل أمر حكيم تفرق ومن تشاء من خلقك ترزق فارزقني وأنت خير فإنك قلت وأنت خير القائلين الناطقين وأسأل الله من فضله فمن فضلك أسأل ولك رجوا فارحمني يا أرحم الراحمين اللهم أنت الحي القيوم العلي الخالق الرازق المحيي المميت البديع البديع لك الجلال ولك الفضل ولك الحمد ولك المن ولك الجود ولك الكرم ولك الأمر ولك المجد ولك الشكر وحدك لا شريك لك يا واحد يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صل على محمد وآل محمد واغفر لي وارحمني واكفني ما أهمني واكفني ما وقض ديني ووسع علي في رزقي فإن
إنك في هذه الليلة كل أمر حكيم تفرق ومن تشاء من خلقك ترزق فارزقني وأنت خير الرازقين. فإنك قلت وأنت خير القائلين الناطقين. وأسأل الله من فضله أسأل ولك رجوت فارحمني يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الحي العلي العظيم الخالق الرازق المحيي المميت البديع البديع. لك الجلال ولك الفضل ولك الحمد ولك المن ولك الجود ولك الكرم ولك الأمر ولك المجد ولك الشكر. وحدك لا شريك لك يا واحد يا أحد يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صل على محمد وآل محمد واغفر لي وارحمني واكفني ما أهمني واكفني ما وقض ديني ووسع علي في رزقي. فإنك في هذه الليلة كل أمر حكيم تفرق ومن تشاء من خلقك ترزق فارزقني وأنت خير الرازقين. فإنك قلت وأنت خير القائلين الناطقين. وأسأل الله من فمن فضلك أسأل ولك رجوت فارحمني يا